هلو ويست وورلدرز everywhere، كيف حالكم؟ فاكرين لما نزل الموسم الأول والثاني من ويست وورلد ولخصناهم في فيديو، وبعدين نزل الموسم الثالث وراجعناه حلقة بحلقة؟ الآن نزل الموسم الرابع يا أصدقاء، اللي باختصار ما عاد يهمني كثير، لأنه أي أحد يموت ويرجع ثاني عادي في هذا. أي أحد يموت تاكل طلقة في نص دماغك وعادي ترجع الحلقة اللي بعدها ولا كأنه صار. عادي ما تفرق، بشري روبوت يشيلوا وعيك يرجعوا يحطوه في روبوت تاني وترجع الحلقة عوافي. عشان كذا أنا ما عاد مهتم ولا مرتبط عاطفيا بهذا المسلسل، أقسم بالله. عشان كذا اليوم فيلمر سيراجع الموسم الرابع من ويست وورلد. ليتس جو. قصة الملاهي اللي معمولة على طراز الكاوبوي لايف والغرب الأمريكي، واللي تقدر تدخلها تقتل تسرق تغتصب وتسوي كل ما بدالك وتخرج أسوأ ما فيك، لأنه باختصار كل اللي ساكنين فيها روبوتات ما عندهم مشاعر ولا وعي. هذا الكلام اللي تغير نهاية الموسم الأول لما شفنا الروبوت ديلوريس تصل لمركز متاهتها وتكون وعي وتثور على البشر في الموسم الثاني، وبعدها خرجنا للعالم الخارجي في الموسم الثالث وشفنا تضحية ديلوريس لإنقاذ البشر من بشر آخرين مسيطرين عليهم باستخدام تقنيات البيج داتا والريهوبوم. وأخيرا وصلنا للموسم الرابع اللي أحداثه أيضا تدور في العالم الخارجي لما سيطرت شارلوت هيل على البشرية واستعبدتهم، وهذا هو اللي حنراجعه اليوم. ويست وورلد يا أصدقائي 4 مواسم، بدأت في 2016 وانتهى الموسم الرابع في أغسطس الماضي، من إبداع جوناثان نولان وليزا جوي، بإنتاج HBO المهيب اللي لازم تروح تشوفه. على الأقل الموسمين الأول والثاني، والثالث أيضا جيد، والرابع فيه له أشياء جيدة. قبل ما تجي تكمل معاي هذه المراجعة اللي ححرق وراجع فيها المسلسل. Let's go. This is a story about a girl. That there's something wrong with the world. And that it's her fault. خلونا نبدأ مع بعض يا أصدقاء بتلخيص سريع لأحداث الموسم الرابع. شارلوت هيل هي شريرتنا في هذا الموسم، فقامت صنعت روبوت على شكل ويليام المان بلاك وروبوت ثاني على شكل كليمنتاين، وخلتهم مساعديها في خطتها للسيطرة على البشرية، وفعلا نجحت وسيطرت على البشرية وبنت برج عالي يرسل أوامر إلكترونية تستقبلها طفيليات داخل عقول البشر، دخلت عن طريق ذبان دخل لعقولهم عن طريق عيونهم، ناهيك عن إنها حبست وعي دولوريس في سيميوليشن خلتها فيه لوحدها، دفنت ميف وقتلت كيلب وحاولت تزرع وعيه في روبوتات على شكله. وبعد سنين عديدة شفنا بنت كيلب تكبر وتنضم لجماعة ثائرة هدفها تخليص العالم من شرور شارلوت هيل، ويصحى برنارد اللي كان وعيه هائم في السبلايم ويشوف سيناريوهات مختلفة ويقوم ويجند ستابس ويتحدوا مع هوست كيلب وبنته. في النهاية ويليام يفصل على شارلوت هيل كما هو متوقع ويبدأ يقتل في البشر ويخليهم يقتلوا في بعض. برنارد اللي بعد رحلة طويلة في السبلايم سجل فيديو لشارلوت هيل وقال لها اسمعي ترى ما في أمل، هذا العالم حينتهي وكل الذكاءات اللي في العالم ذا حتنتهي تماما لا محالة، عشان كذا الأمل الوحيد انك تاخذي وعي دولوريس وتحطيه في سبلايم على أمل إعادة صنع عالم جديد. وفي النهاية تنجح خطة برنارد، فعلا شارلوت تاخذ وعي دولوريس تحطه في السبلايم وتدمر نفسها ويموت الكل يموت، بعضهم مات أكثر من مرة، ونشوف في النهاية دولوريس في السبلايم صنعت كذا عالم يشبه الملاهي اللي هي ويست وورلد، العالم اللي بدأنا فيه الموسم الأول. إلى أين يا ويست وورلد؟ Your kind made a sport out of hunting us. You controlled our every move. And now I'm going to do the same to you. بكل صراحة يا أصدقاء ومع كل الحب الذي أحمله لهذا المسلسل، الموسم الرابع بالتحديد وقصة المسلسل بشكل عام في انحدار. الثيم جيد، سيطرت الروبوتات علينا وأصبح البشر هم العبيد في العالم المفتوح، إلى أنه تطبيق هذا الثيم على مستوى الحبكة كسول جدا وغير منطقي في معظم الأحيان. حركة الخطين الزمنيين اللي شفنا فيهم موت كيلب وبنته وهي كبيرة جيدة رغم أنهم استهلكوها إلى أنها جيدة ناسبتني. التويست اللي نكتشفه في النهاية لما نعرف أنه دولوريس كل العالم اللي هي عايشة فيه عالم أصلا سيميوليشن من خلقها جيد، ما هو بطال. بس بشكل عام أنا بطلت أصلا أهتم لهذه الشخصيات، الموت ليس له أي قيمة حقيقية في عالم المسلسل، بالإضافة أنه أهداف ودوافع الشخصيات غريبة علي
وغير منطقية حتى بالنسبة لروبوتات مو بشر، حتى بالنسبة لروبوتات شديدة الذكاء زي هذه. أنا بعد كثرة الثغرات والأسئلة اللي ماني لاقي لها أجوبة بطلت الصراحة مهتم بالحبكة والقصة، واللي مصبرني صار الصورة الحلوة والأداءات الجيدة، خصوصا من إيرون بول اللي فاجأني هذا الموسم، بالإضافة لبنته الآدمية اللي مثلت بنته، وميف أيضا ثاندي نيوتن في دور ميف كانت جيدة. أعتقد بكل صراحة الأداءات كلها ممتازة، ممثلين ويست وورلد كلهم رائعين، بس وسعت منهم الجماعة شوية في القصة والحبكة، مما أثر على متعتي حتى في استقبال الأداءات الجيدة والموسيقى البديعة. حقاني ما زال يجذبني في ويست وورلد وفريق عمله انهم يتحدوا نفسهم كل موسم في تجسيد التكنولوجيا والمستقبل على شاشة. تفاصيل صغيرة زي غرفة نوم دولوريس اللي اسمها كريستينا في هذا الموسم، زي الذباب الإلكتروني هذا اللي بدأ يهاجم البشر، زي البرج العالي اللي أصبح بمثابة إله للبشر، كلها على مستوى الكونسبت والتطبيق محكمة. عجبني جدا وتسليت لما راحوا للبارك اللي في الثلاثينات الجولدن ايج، وشفت كيف كان متوازي مع بارك ويست وورلد اللي شفناه في الموسم الأول. وأصلا هذه الحقبة من الزمن أنا تعجبني، رهيب كيف رجعوا لي حنين ومشاعر الموسمين الأولى من ويست وورلد في هذاك السيكونس. ناهيك طبعا عن ثيم وموسيقى ويست وورلد بنكهة الجاز. الموسيقى بتتطور مع كل موسم، وهي الصراحة أحد أهم الأسباب اللي بتخليني أكمل المسلسل. بس أعتقد إنه حان الوقت اللي نقول فيه شكرا ويست وورلد. الموسم الأول بدعة تلفزيونية، الثاني ممتاز، الثالث شغال، بس بعد الرابع لا ينتابني شعور جيد على ما قد سيحدث إذا جددوا لي موسم خامس، خصوصا وإنه تاريخ HBO في تقفيل المسلسلات ما شاء الله عاد لا حكيكم. Do you think you can save them? I've seen a path. I want a story with a happy ending. ختاما تقييمي للموسم الرابع من ويست وورلد هو 6/10 عشان العشرة. قل لي انت ايش تقييمك للموسم، وهل حتكمل المسلسل لو تجدد لموسم خامس ولا لا؟ توبتنات، مراجعات وجماجم مخرجين قادمة قريبا، فخليك قريب. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، لايك لو عجبك الفيديو، دائما كون في المر. أعتقد أننا وصلنا للوقت اللي نقول فيه أنه عبادي ما ركب الإضاءة كويس. هذا هو الوقت يعني باختصار هذا هو، عشان كده تنفك عليه. يعطيك العافية.